شحال الكبش الاخر فيه 10 ملايين. 10 ملايين وين يقدروا الزوالي الجزائري؟ وين يقدر 10 ملايين؟ كل ما تلحق موسم الطاعة الا واللي يقدر ينحي الجلدة للمسلمين ينحيها لهم. الحق رمضان، اضرب الخضرة والفاكهه. الحق الصيف، اضرب ال climatiseur، الفريجيدارات، واضرب من فوق. يلحق الماء ما كاش، اضرب السيتيرنات للراس. يلحق الكبش، اضرب الكبش. وكل واحد يحصل في الاخر، هذا يحصل في هذا. كملوا هكذا، كملوا. اللي يقدر يحكم خوه ينحي له الجلده، وربي كاع ينحيكم الجلدة من بعدك. كل شيء الغلاء، سبحان الله العظيم. وين الحنانه بين المسلمين؟ وين يحب لاخيه الخير ما يحب لنفسه؟ لكن الله المستعان. وكان نحكيو عن الموالين، انا قلت لكم يحكم خاوته ينحي له الجلده، يضربوا للراس. ها يقول لك والله الحالة غالية، ها والله راهم زادوا لها سلعه، ها والله، والكذب والنفاق وكذا.